مشاهدي ومتابعي، اسعد الله اوقاتكم بكل خير. حلقة جديدة. حلقتنا اليوم ما بعد لوزان. نبدأ من تركيا. الأتراك الذين يصارعون مؤخرا لنيل الحرية اصطدموا بالأكراد الذين يسعون لحريتهم. استغربوا المرء من تحول القومية الدفاعية إلى قومية عنيفة، ويتحول القتال على الحرية إلى سيطرة على الآخرين. جواهر لال نهرو ردا على الثورات الكردية في الدولة التركية المبكرة. يعود ظهور الحركات القومية الكردية المطالبة بالاستقلال في البلدان التي يسكنون فيها إلى بداية القرن العشرين، وخاصة بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى وتقسيم الشرق الأوسط بين الدول المنتصرة، خاصة بريطانيا وفرنسا. في تركيا بعد انهاء الحكم العثماني فقد كان رؤية التأسيس تتمثل في إقامة دولة قومية التي لا تعترف بالقوميات الأخرى على الأراضي التركية. تركيا الحديثة طبعا، حرصا على وحدة البلاد من الدول الاستعمارية التي عملت على تقسيم تركة الدولة العثمانية إلى دويلات كثيرة، بما يمثل رفضا لفكرة التقسيم كما حصل في الوطن العربي. لا شك عمل الأكراد مع تركيا لتحريرها من الاحتلال الأجنبي بعد الحرب العالمية الأولى ولضمان استقلال تركيا الحديثة، متأملين من الأتراك أن يسمحوا لهم بالحكم الذاتي ضمن الدولة التركية الحديثة. لكن الحكومات التركية تبنت سياسة تجاهلت أبسط الحقوق للقوميات. طبعا الدولة التركية كان عملها ينصب على إقامة تركيا الحديثة المتأثرة بالغرب الأوروبي، والتي تعمل جهدا كبيرا حتى تاريخنا هذا للانضمام إلى الاتحاد الأوروبي. لكن هناك عوائق ما يمنعها من الانضمام، وخاصة القضية الكردية. كانت منطقة كردستان وما زالت مسرحا للصراعات الكبرى، ابتداء من الحروب اليونانية الفارسية ومرورا بالسلجوقية والبيزنطية، وصولا للصراع العثماني الصفوي، إلى جانب المعاناة التي تحملها الأكراد أو اللعنة التي ألحقتها بها الجغرافيا، جغرافيا بلادهم، فكانوا مجبرين أن يدافعوا عن أراضيهم ويقدموا قربانا وتضحيات في سبيل الدفاع عنها، ودفعوا جزء من أثمان هذا الصراع. وفي الكثير من الأحيان كانوا العامل الحاسم لصالح جهة ضد أخرى. طبعا ساند الشعب الكردي في تركيا في القرن العشرين مصطفى كمال أتاتورك في حربه ضد السلطان محمد السادس الذي تحالف مع الدول الأجنبية ضد مصطفى كمال. نجح الأخير في استمالة الأكراد في الشرق في صراعه على السلطة وخداعه لهم ببعض الوعود، وبعد أن استتب له الحكم نكث بعهده وسحق الانتفاضات والثورات الكردية عليه. تأثر الكرد بالسياسات التي قام بها الحكومات، وخاصة سياسة التهميش والصهر القومي، وخاصة في تركيا وإيران، والتي كانت تهدف إلى تغيير ديموغرافي للمنطقة الكردية وحيث يسكنون الكرد. حلقتنا اليوم عن كردستان تركيا، حيث الجزء الأكبر من كردستان مساحة وعددا. يتواجد أكراد تركيا في شرق وجنوب شرق تركيا، ويتوزعون على 21 محافظة. يقدر عدد الأكراد في تركيا ما يقارب 30 مليونا، مع عدد كبير لوجودهم في العاصمة أنقرة وإسطنبول وبعض المناطق الأخرى. تلك المناطق بسبب هجرتهم من مناطقهم لكثرة الحروب والمعارك. غالبية الأكراد الترك مسلمين سنة، ويوجد علويين أيضا. الأكراد في ظل أول جمهورية تركية بعد خسارة العثمانيين الحرب، وبغرض احتفاظهم بالسلطة ولغرض تبرئتهم من ما حصل ضد الشعب الأرمني، وقع حكومة اسطنبول آنذاك قرارا مجبرا، اتفاقية سيفر، التي ألغاها مصطفى كمال أتاتورك في لوزان بعد إعلان مصطفى كمال أتاتورك ولادة الجمهورية التركية الحديثة في 29/10/1923، وضمانة دعم الغرب والقوة العظمى وتغاضيها عن حقوق الشعب الكردي. بدأ أتاتورك بالتنصل مما جاء في معاهدة لوزان أيضا ووعوده للكرد، وبهذا بدأت مرحلة مريرة ومظلمة في حياة أكراد تركيا. وكردة فعل على تنكر أتاتورك لوعوده التي قطعها للشعب الكردي، اندلعت أول انتفاضة كردية بقيادة شيخ سعيد بيران
في عام 1925. قد مارس الشيخ سعيد نشاطه السياسي منذ تأسيس الجمعيات والمنظمات الكردية بين أعوام 1908 إلى 1923، وكانت له صلات وثيقة مع العائلات الكردية الكبيرة مثل عائلة بدرخان بك وعائلة الشيخ عبيد الله النهري، بالإضافة إلى زعماء سياسيين المعاصرين له. طبعا اشتهر الشيخ سعيد بيران نسبة إلى بيران، وهي قرية صغيرة تقع قريبا من بالو التي حدث فيها أول مواجهة بينه وبين جنود أتراك. كان الشيخ قد قرر أن يبدأ بانتفاضته في 21 آذار عام 1925 حيث يوم عيد النوروز، العيد القومي للشعب الكردي، لكن لوجود الجواسيس التابعون للحكومة التركية في المنطقة تم استدعاء شيخ سعيد بيران تنبهه للمخطط، لكن مما جعل من الشيخ أن يقدم يوم الانتفاضة إلى 7 آذار 1925. انتهت هذه الانتفاضة بالسحق واعتقال الشيخ سعيد ورفاقه، وقد فارقوا الحياة بطريقة ما. بعد أن وجهت القوات التركية ضربات قوية للمقاتلين الأكراد جعلتهم ينسحبون من مواقعهم إلى جبل أرارات حيث الثورة الكردية الثانية. طبعا شكلت ثورة الشيخ سعيد بيران ضد الكماليين نقطة تحول أساسية في التاريخ الحديث للأكراد، وتتالت الانتفاضات الكردية، وهكذا كانت بداية العهد الجمهوري المجاز بحق الكرد. طبعا كان الإنجاز الأهم لتلك الطبقة السياسية والنخبوية في تركيا من الأكراد هو تأسيس منظمة الاستقلال الكردية تحت اسم خويابون، التي نجحت في عقد مؤتمرها في منطقة بحمدون اللبنانية في عام 1927 7 تشرين الأول. وكان غرضها الأساسي من هذا الاجتماع هو صياغة لغة قومية مشتركة للكفاح ضد الظلم للنظام الكمالي، وإدارة النشاطات الكردية ضد الأتراك، والسعي إلى استقلال كردستان من نير الأتراك. وفتحت فروع لها في تركيا وسوريا والعراق، وهدفها الاستقلال وقيادة نضال الشعب الكردي ضد الكماليين، ووحد تحت لوائه القسم الأعظم من المثقفين ورؤساء العشائر الكردية والبرجوازية الوطنية الكردية، وأعضاء أحزاب ومنظمات سياسية المنحلة كجمعية تعالي كردستان، وجمعية التشكيلات الاجتماعية الكردية، وجمعية الاستقلال الكردي، ومن المناضلين الكرد الذي كانوا خارج أرض الوطن أي اللاجئين. انصبت جهود الخويابون بشكل خاص على الكرد اللاجئين إلى سوريا، كرد تركيا، الذي أعطى دورا ضخما للحركة القومية الكردية. طبعا نقصد أن هجرة الكرد من تركيا إلى سوريا هذا ما بعد تأسيس الدول تلك سوريا، تركيا، إيران والعراق. بدأت الجمعية نضالها السري في المنطقة الكردية حتى استطاعت أن تقود ثورة وطنية كردية ضد تركيا بعد 3 سنوات من نضاله السري. ففي عام 1930 كانت ثورة جبل أرارات بقيادة الجنرال أحسان نوري باشا، حيث دعا فيها أحسان باشا الأكراد إلى مساعدة الثوار بالسلاح والمؤن. في حزيران عام 1930 تمكنت القوات التركية من السيطرة على الكثير من المناطق التي كانت تحت سيطرة الأكراد بمساعدة الدعم الجوي ودفعهم إلى المناطق الإيرانية التي راح فيها الكثير من الضحايا من قبل الشعب الكردي، وبلغ عدد الضحايا ما يقارب 3000 شخص، ولم تسلم القرى الكردية من التدمير. حاربت الدولة التركية الجديدة بكل السبل الشعب الكردي وعلى كافة الأصعدة، واستخدمت ضدهم كل الوسائل المتاحة. لعبت تركيا العلمانية وخاصة في عهد كمال أتاتورك دورا فاعلا ونشيطا في إخماد كل الانتفاضات والثورات الكردية في كردستان تركيا وفي العراق وحتى في إيران. هي تركيا التي تتدخل في شؤون الآخرين دون النظر إلى مشاكلها الداخلية حتى يومنا هذا، وهي تحارب الشعب الكردي وقضيته العادلة أينما كان. وتقول الحكومات التركية هذا علنا: لن نسمح للكرد بدولة كردستان.